الله. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم انا جيت عند ال boucherie تاعي باش ناخذ اللحم. شوفوا هانتم، عنده الدواره، ها ما عنده كل شيء، عنده كبده، صوص المرقاز، الكبده تاع الغنمي، شتي هما السيلات، دواره والراس وزلو، هما شتي جديد، كلشي جديد كلهم كلهم. معليش يا خالتي، يلا المرقاز. نور الدين، هذا ماشي حار، هذا لا ماشي حار. ماشي حار، وهذا ماشي حار، جوج ماشي حارين. هذا ال veau، شتي ال veau ها هويا، هناك البقري، ها هو البقري هنايا، ها هو البقري، ها هو شتي البقري، هذا هو البقري، وهذا الغلمي، كتف كتف تاع الغلمي، وهذا الرقبة يبيعها وحدها، وهذا اللي كتف، شتي هذا كله كتف سيدي محمد، شتي ها هو هذا الاسكالوب، هذا الصدر تاع الدجاج، وهذا الصدر تاع ال bébé، هادو les cuisses، ال cuisses ها pilon ديال ال poulet، وهذا هي الدجاج البلدي، دجاج بلدي هذا، وهذا الفقوضة تاع الدجاج، او شتي الغلمي. Pardon? J'ai posé votre sac là. Non, j'ai pas touché, mais c'est pas à moi. Ok. Ouais. دجاج، ها هو الدجاج البلدي، شتي هذا الدجاج بلدي راه مكتوب fermé، poulet fermé، شتي هذا ماشي غالي. المهم هذا اللي كاين انا وريتو لكم. السلام عليكم.